soit streamer كبير صغير، تيخسر الهضرة ما تيخسرهاش، كل واحد حر في حياته، ماشي شغلي انايا في بنادم. انا بنادم غير ما يجبدنيش. علاش اختي اش بيني كيتنمر عليا فيها فصل. انا وليا لا خويا غير تهجم، انا I am not a girl، انا راجل على اللي كيسمي راسو راجل. وعلاش اصلا الصابر غيدير عليا فيديو ولا يذكرني انا في stream ديالو؟ شنو درت ليه؟ لا jamais والله ما عمري قلت عليه شي حاجة خايبة، بالعكس ما تنحترم اي واحد، soit streamer كبير صغير، تيخسر الهضرة ما تيخسرهاش، كل واحد حر في حياته، ماشي شغلي انايا في بنادم. انا بنادم غير ما يجبدنيش، حيت انا ما تنجبد حد، انا انسانه داخله سوق راسي، ما عندي الحمد لله حتى شي حاجة خايبة في ال social media. كندير ال gaming، تندير reaction، داكشي نقي، عندي عائلتي كنحترمها، فهمتوا؟ ما jamais خويا انا درت شي حاجة على شي حد، ما يمكنش ليا اصلا نتعاطى. شوفوني انا في ال profil ديالي في انستغرام ambassadeur ديال من، ما يمكنش ليا انا ambassadeur شركة معروفة صاحبي في المغرب نمشي نبقى ندير انا المعاطيه يجريو عليا. كنحافظ على راسي، كنحافظ على خدمتي، so علاش غادي يجبدني هوايا؟ بلاتي نشوف شنو قال. ساعة و18 ساعة، ها هي ساعة و8. انا رياكتي بحياديه. شو دابا هادي؟ دابا الدراري اش ندير مع هادي؟ واش كلاش الصابيري؟ علاش اختي اش بيني وبينك؟ اش بيني وبينك اختي الانسة؟ ومن تهجم عليك تقول لي انا راه I'm just a girl، انا وليه وليتي تديريني في ال title teaser. سيري اختي سيري الله يربح، بسبابي جبتي 4800 vues، ماشي مشكل، سيري الله يسهل عليك هاني، الله يسهل اختي. علاش اختي اش بيني؟ يعني هادشي ولا دوا مازال؟ انا رياكتي بحياديه. شو دابا هادي؟ دابا الدراري اش ندير مع هادي؟ واش كلاش الصابيري؟ علاش اختي اش بيني؟ كيتنمر عليا فيها فصل. خويا اول حاجة انا فيديو ماشي انا اللي مكلفة بهم، les miniatures ماشي انا اللي مكلفة بهم، la chaîne الثانية ديال reaction ماشي انا مكلفة بها، كيهزوا ليا من stream ديالي و كيقادوا ال miniatures تيحطوها، حيت انا هاد السيمانة كاملة كنت مريضه، so ماشي انا اللي مكلفة بهذا الشيء كامل. OK، ولكن منين السيد اللي معايا هو اللي قاد التخربيق هذا، اللي ما كنسميش راه تخربيق، بالعكس الخدمة ديالو راه professionnel. ولكن انت علاش كدوي؟ مثلا لقيتي واحد جابدك، دخل بعدا شوف واش قلت عليك شي حاجة خايبة، واش انا دويت عليك بشي حاجة اللي ما هياش، ديك الساعة ماشي مشكل رياكتي. ولكن انت كدوي على شي حاجة اللي déjà انت دايرها ولا déjà انت كديرها وكديرها اكثر منا. حتى دخلنا la chaîne ديالك ديال اليوتيوب ما غنلقى حتى شي فيديو في اليوتيوب ما دويتيش عليه، ما غنلقى حتى شي واحد ما دويتيش عليه. so علاش انت كتجبد الناس ومني كيجبدك شي واحد تتبقى تشكي بحال هكا؟ ما فهمتش انايا. انا رياكتي بحياديه. شو دابا هادي؟ دابا الدراري اش ندير مع هادي؟ واش الديار ديال الله ما عندك ما دير، قول الصبر وسير خدم على راسك. كلاش الصابيري حاضي الدريات اصلا. علاش تتنمر عليا؟ انا راه هذيك ها زعما تنفكروا زعما واش كلاش الصابيري، راه تفكير هذاك. لا انت اللي كديرها وديرها وديرها وتبقى تعوج، انت عاجبك راسك. انا رياكتي بحياديه. شو دابا هادي؟ دابا الدراري اش ندير مع هادي؟ واش كلاش الصابيري؟ علاش اختي اش بيني وبين؟ شوفوا كيفاش جا فاش دار هاد الحركة، جا احسن مني وحق الله. انا رياكتي بحياديه. شو دابا هادي؟ دابا الدراري اش ندير مع هادي؟ واش كلاش الصابيري؟ وينو شحال جا cute. علاش اختي اش بيني وبينك؟ اش بيني وبينك اختي الانسة؟ ومن تهجم عليك تقول لي انا راه I'm just a girl، انا وليه. لا خويا غير تهجم، انا I am not a girl، انا راجل على اللي كيسمي راسو راجل، صافي. انا خويا غا شوف سير على الله، انا فهمتي، ما تخسرش الهضرة ولا تسب شي سبه اللي هي خايبة. critique اخويا تتشبع، الله يسهل عليك، بالعكس انا نتمنىك ان شاء الله تكون في القمه. انا فوت ليا ساحتي، وليتي تديريني في ال title teaser. سير اختي. وانت دابا بلاتي ما يمكنش واحد الانسان كيقول لواحد الانسان اخر ما ديرش واحد الحاجة اللي هو كيدير اكثر منها. انت راك ما خليتي على من هضرتي، ما خليتي على من تنمرتي، ما خليتي من سبيتي، ما خليتي وساليتي من الياس المالكي وجيتي عندي انا. خليك اصاحبي مع الرجال بحالك، اش داك لسوق النساء؟ سوق النساء راه صعيب، اللي كيدخل ليه راه ما كيخرجش منه على خير. سيري الله يربح، بسبابي جبتي 4800 vues. اوه بزاف، 4800 vues بزاف. نهار حطيت على الياس المالكي فيديو ضرب ليا 60 K في 3 السوايع، انت راه 8 السوايع الله 4800 راه قليله، راه تحشم تقولها. راه ذكرت الصابري ويجيب 4800 vues blanche، قليله بزاف بزاف. سير شوف الفيديو اللي قبل منه شحال ضارب في نهار واحد. ماشي مشكل، سيري الله يسهل عليك هاني. ربي راه مسهل. الله يستر لك اختي، سيري. امين، الله يستر لك حتى انت اخويا. هذا حكي باش نشوف اش قالت بعدا عليا. ويلي ويلي، بنادم في هاد الفضول كاملين. شوجو قلت شي حاجه. دري لاباس عليكم، باش تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. بغيت نقول لكم بانه كان كل نهار من 8 الليل حتى 2 ديال الصباح، حيت يقول لها كيكون فيه الضحك. زمتاتني دات free pub. والله تعرف فو تكلخ، دوك المكلخين اللي تيتبيتاو بالعنوان تبيتي. يو شو واحد الوقفة دارها، شوف واحد الوقفة دارها. كل نهار من 8 الليل حتى 2 ديال الصباح، حيت دوك اللي تيترينيو كيكون فيه الضحك. زمتاتني دات free pub. فو تكلخ دوك المكلخ. يا ايضا اي اكل درت، شفتك حضرت قدامه وكون بدا عليه. اللي تيتبيتاو بالعنوان تبيتيت fuck. علاش اخويا مالكيك مكتوب سميتك؟ كلشي تيستريمي اخويا وكلشي. تمنى الخير للناس اصاحبي، تمنى الخير للناس باش ربي يقدم لك الخير قدامك. قل خيرا او اصمت، ولا لقيتي ما تعاون عاون، ما لقيتيش سكت، واللي يلا يستر لك اختي وزيد. او واحد الفرق بينك وبين الياس، الياس نهار جبتو قال لهم هاد البنت الدريه زوينة جيبوها تلعب معايا، ومشيت ولعبت معاه وكبر بيا ولعبت معاه وشكرته وقلت له thank you so much خويا وكذا، واحترمني. وباقي لحد الان الا صيفط ليه شي audio ولا صيفط ليه شي حاجة كي الا ولات الظروف ومشى حتى كان مسالي وداكشي كيجاوبني ماشي مراش ماشي جوج، جاوبني وكيحترمني والله يسر ليه وربي ميسر ليه الامور ديالو. وغادي غير الفوق الفوق. الا لاحظتوا الياس راه غادي غير الفوق الفوق. راه كاين شي حاجة بسيطة تقدر ديرها على قبل واحد الانسان ولا كلمة طيبة، ربي راه تيسهل لك بزاف د الحوايج. وكاين بحال التصرفات بحال هكا، راه شوف اللي كيعطيك اليوم يقدر يحيد لك غدا. so خاي الصابري، الا لقيتي ما تعاون بنت بلادك اللي اصلا ما كدير شي حاجة اللي هي خايبة، انا خدام على راسي عاون. ما بغيتيش تعاون اخويا، نشاط ال reaction giveaways لكم. باش نزيد ما قلت والو الحمد لله. انت اش غنقول اصاحبي، راك صاحبي واش الدنيا دايرة عليك؟ راه انا غادا راه هاد الفيديو دا كاع ما تجبدتي فيه انت كاع، راه ال miniature. وتبقاو تحضروا معايا في اللايفات ديما، ما تعرفش شكون نصيب. حلم خرس باقي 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 اوي. المالكي قال لك داروا شي track ما track بوست فلو و الياس المالكي قال لك داروا شي track ما track بيناتهم، سميتو بينك بونغ. وما تنساوش بينك بونغ وسميتو بينك بونغ، قال ليه بينك بونغ. اختي خويا انا ما قلتليش بينك بونغ يا هاد الكلاخ المبين، انا ما قلتليش بينك بونغ، انا قلت بينك وديك بي الاخرانية ضروري ما كتفلت. و دابا هذا كيعوجني عباد الله، كيعوجني هذا. دابا هذا خراج من واحد الطريق خالف واحد الطريق اخرى. الياس المالكي قال لك داروا شي track ما track بيناتهم، سميتو بينك بونغ. وما تنساوش بينك بونغ وسميتو بينك بونغ، قال ليه بينك بونغ. اختي واختي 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 الله يهديك اختي. مريض هذا والله الا حشمت، والله الا حشمت، والله الا حشمت انا. والله تا خصك تحشم تبقى تدوي على دريه بحال هكا، content creator بحالك بحالها. غير هو الفرق بينك وبينها هو انك انت وانا اللي فهم راه فهم. انا ما تنلصقش في بنادم، انا ما تنتبعش بنادم اللي عنده التفاعل باش نطلع راسي. تخلقات ليا فرصة مع الياس المالكي وكان بامكاني نشد ونلصق وندير شي حوايج باش نلصق وما لصقتش. لا صافي، اللي قال لك اللي زار يخفف، الله يرحم من زار وخفف وخلى الحساره نقية. صافي ضربت معاه فيديو جوج، زدت في حالاتي الحمد لله، طلع ليا انستغرام ديالي. الله يسهل على الياس بالرجوله، داك الدري respect عمري ما نساه. واخا يقولوا عليه 1000 واحد كلمة خايبة، انا نقول كلمة زوينة. حاجة للتعامل تعامل، ولكن انت الله يعمرها دار، الله يسهل عليك اخويا والله يعاونك في حياتك. انا والله ما غادي نقول عليك شي كلمة ديال العيب، بالعكس كتبقى ولد بلادي. انا ما ولد بلادي بالعكس، انا كل لقيت كيفاش ندير نعاون ولاد البلاد كاملين والله تنعاون. ولكن الحمد لله على كل حال، العين بصيرة واليد قصيرة، ولكن يد الله طويلة. بلاتي نشوف الدراري قال لك عاوتاني دوا عليا في واحد وليتي بتسميني بينك بونغ بينك بونغ. واخا بلاصة track راه كنستريمي في Kick. يلا اختي سيري في حالاتك انت، هادو هذاك اللي بقى تقول Kick كل دقيقة. سيري اختي. Kick حتى دابا دخلوا عندي ال Kick، راني مستريميه، كنستريمي كل نهار مع 10، كندير GTA RP، كندير ازار، كندير Red Dead، كندير reaction، كنهضر على داري كل نهار غنجبدك دابا في ال stream ديالي. مشيتي بينك بونغ صافي، هادشي اللي كاين. لازم صافي هادشي اللي كاين. الروطه في الرولكس. الله يسر ليه. خلينا.